أنا نور فرواتي، عمري 19 سنة، جاي من سوريا، ومن هواياتي المفضلة العزف على الجيتار. أنا تربيت على ستار أكاديمي، وما مصدق إما تشوف مدام ماري وأتعلم منها مي آي. أنا جاي لهون لحتى أثبت لبابا إنه أنا قادر أنجح وقادر أعمل شيء بحياتي، وحكون قد التحدي، وإن شاء الله يكون فخور فيني. قلبي احترق. هاي الغنية بتذكرني بشيء كتير صعب وحزين بالنسبة لي. بتذكرني بصديقتي اللي قررت إنه نترك بعض، وكانت معارضة سفري على المغرب، بس من هالليلة حتشوفني 24 على 24، وبفتكر إنه أحلى الأيام حتكون في الأكاديمية. شكلين ما بحكي.